بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أهلا وسهلا بالمتتبعات الحلوات. gratin express، gratin سهلينيو، جراتان فكرة عشاء لذيذة لذيذة لذيذة. نبدأ بسم الله. عندنا 4 بطاطات حتى 6 بطاطات، نقصوهم نقيوهم نقصوهم مربعات. نجيبو الزيت تاعنا سيدتي العزيزة، نسخنوها مليح ونحطو ال potato تاعنا تتقلى تتحمر، نديرو لها شوية ملح ونخليوها تتقلى على دفعتين، مادام كمية راهي كي متوسطه يعني. بعد ما قلينا البطاطا، هو راهو كي فيه 3 مراحل، ما تخلعوش كي نقولوا 3 مراحل، راه بطاطا مع الدجاج مع انا نجيبو صدر تاع الدجاج نقسمو مربعات. عندنا فلفل الكحل، فلفل عكري وراس الحانوت. عندنا 2 بيضات نديرو لهم شوية ثوم وشوية كمون وشوية ملح، نحركوهم مليح سيدتي ونضيفوا لهم الشبت. ما عنديش المعدنوس درت الشبت. اخلطوا سيدتي مليح مليح باش يتشربوا التوابل مليح. نحطوا سكالوب تاعنا يتقلى ونضيفوا له ملعقة تاع مارغرين صغيرة. ما كان حتى واحد خيخلص المارغرين في الدار من غير انا. بعد ما يتقلاو سيدتي نضيفوا لهم البطاطا سيدتي، ودروا لي المغارف ما لقيتش يعني درت بالسكو على زهر. بعد ما خلطنا هذو المزيجين مع بعضهم سيدتي، والآن سيدتي ننتقل إلى أهم مرحلة هي البيشاميل. نجيبوا ملعقة كبيرة من الزبدة ولا المارغرين ندوبوها كامل، وهذه هي أمتع مرحلة بالنسبة ليا هي البيشاميل، parce que تجي واحد البنة وواحد البنة تقتل. نجيبوا ملعقة تاع زيت نضيفوها مع الزبدة ونحطوا الفرينة. عندنا 3 مغارف تاع فرينة. انا يا البيشاميل ما نديرهاش عجينه هكا تتلك، يعني تجي عجينه هكا، خليها هكا جارية هكا. 3 ملاعق كافيين ووافيين مع ملعقة كبيرة تاع الزبدة. نضيفوا الملعقه الاخيرة ونبقاو نخلطوا، ونروحوا نجيبوا كاس تاع الحليب، كاس تاع الحليب قد قد، ونصبوه على الخليط تاعنا. وفي هذه العملية نبقاو نخلطوا بلا عقل حتى تبدا تثقل لينا. واش راح يرجعها بنينه؟ هو الفرماج. عندنا الفرماج، نجيبو ملعقة كبيرة تاع فرماج ونزيدو لها البنه تتكلم. اهم حاجة نزيدوها هي crème fraîche، bien sûr اللي ما استغناش عليها ابدا. عندنا 2 ملاعق حتى 3 bien sûr. كان يزيد لها ثوم، كان يزيد لها فلفل الكحل، انا نخليها كيما هكا بعدا. وبعد ان ننتهي سيدتي من هذا المزج والخليط، حنا زدنا شوية ملح، نروحوا للمرحلة الاخيرة المهمة، انه نزيدوا 2 بيضات تاعنا على هذاك الخليط اللي وجدناه ونحطوه direct على وين نديروا البيض باش يتماسك هذاك الخليط تاعنا. نروحوا نجيبوا ال moule الاسطوري سيدتي ونحطوا فيه الخليط تاعنا. هذه الوجبة شوفوا، هذه الوجبة تكفي مع سلطة bien sûr، تتقدم وتكفي ل4 اشخاص اكيد. الى سيدتي عندك راجل كياكل بزاف، هذا ال moule كامل اسطوري وما يكفيش. يقدم اكيد مع فقوس، مع الدلاع، مع سلطة. وهذه هي. اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باشتراك وما تنسونيش ب like وتعليق باش تشجعوني باش نقدم لكم اكثر واكثر محتوى جميل. وشكرا جزيلا للمتتبعات الحلوات. وهذا هو يكون شكله كيما هكا، هو اكسبريس بمعنى الكلمة. جربوه وردوا لي بالخبر.